نستعين به ونستغفره. صلى وسلم على الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. محاضرة الليلة إن شاء الله يعني تفسير الآيات اللي ذكرناها في سورة العشاء، صفات عباد الرحمن. اللهم اجعلنا من عباد الرحمن. الصفات دي كل إنسان فينا ينظر لنفسه، هل في هذه الصفات اللي ربنا ذكرها في كتابه؟ هذه الصفات اللي في سورة الفرقان ربنا سبحانه وتعالى بشر عباد الرحمن أنهم سيدخلون الغرفة، أولئك يجزون الغرفة بما صبروا، والغرفة هي منزلة عالية في الجنة. لكن إيه؟ ويلقون فيها تحية وسلام. وكمان إيه؟ خالدين فيها حسنة مستقرا ومقاما. يبقى خلي بالنا من هذه الصفات. ايه الصفات؟ نشوف كده. اول صفه في عباد الرحمن: وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض هونا. يبقى اول صفه صفه التواضع، انهم متواضعين. اول صفه التواضع. وكنا حفظنا حديث النبي صلى الله عليه وسلم: ومن تواضع احد لله الا رفعه الله. أول صفة التواضع، وضد التواضع الكبر. سلمة متكبر والعياذ بالله. يبقى أول صفة ربنا ذكرها في عباد الرحمن صفة إيه يا جماعة؟ التواضع. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. وإيه مثال الصفة؟ وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام. يعني معنى ايه؟ لا يردوش السيئة بالسيئة، ولكنهم يردون دائما السيئة بالايه؟ بالحسن. ما بيطلعوش الفصل من ربنا من امثلتين. مش معودين نفسهم على الذم والشتم واللعن ولا الكذب ولا الخيانة لا. واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام. يبقى دي كم صفة هنا لغاية الآن؟ يبقى عبادهم أول حاجة يمشون على الأرض هونا. ثاني صفة: وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام. ثالث صفة بقى: والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. ثالث صفة: بيقيموا الليل، ما بيناموش طول الليل. يبقى نعود نفسنا دايما على قيام الليل، لو ركعتين، لو 4، لو 6، لو 8. لأن قيام الليل من صفات المؤمنين. عليكم بقيام الليل فإنه دأب الصالحين قبلكم وقربة إلى ربكم ومغفرة للسيئات ومنهاج عن الإثم. يبقى تاني الصفة في عباد الرحمن أنهم يقيمون الليل أو جزء من الليل. يعني يقوم من الليل يعني جزء من الليل، يعني مش الليل كله. رابع صفة انهم بيدعوا ربنا دايما ان ربنا يبعد عنهم نار جهنم. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذابها جهنم. اللهم اجرنا من عذاب جهنم يا رب. ان عذابها كان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. بيدعوا ربنا دائما ان ربنا يصرف عنهم عذاب جهنم. وده كان حال الحبيب المصطفى دايما. كان في التشهد الأخير كان يقول: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. يبقى أول صفة في عباد الرحمن: يمشون على الأرض هونا. ثاني صفة: وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام. ثالث صفة: يبيتون لربهم سجدا وقياما. رابع صفة: بيقولوا ربنا ان ربنا يصرف عنهم عذاب جهنم. خامس صفة في عباد الرحمن: والذين إذا أنفقوا لم يا جماعة لم يسرفوا ولم يقتروا. يعني لم يوزروا المال بينفقوا تبذير فيما لا فائدة فيه، وليسوا ببخل وسط، وينفقون المال باعتدال في طاعة الله وفيما ينفعهم في الدنيا والآخرة، وليسوا ببخلاء، يعرفون للفقير حقه والمسكين حقه. يبقى الصفة التي في
انهم يا جماعه ليسوا ببخلاء وليسوا بمبذرين. سيد الصفة في عباد الرحمن بقى، والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، التوحيد، أنهم من أهل التوحيد. وكذلك لا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق، يحمون أنفسهم من سفك الدماء. ثامن صفة في عباد الرحمن، ولا يزنون والعياذ بالله، لا يفعلون الفاحشة ولا ينظرون للفاحشة ولا يساعدون على نشر الفاحشة والعياذ بالله. يبقى لا بيساعد ولا بينظر ولا بيفعل. ثلاث صفات عباد الرحمن اهو. يبقى لا يساعد في نشر الفاحشة ولا يفعل الفاحشة ولا ينظر إلى الفاحشة، لأن ليس تربيه من صفات عباد الرحمن. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما، مش اسما، أثاما، جمع الاسم والعياذ بالله، يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللي هو المشرك واللي بيقتل نفسه بغير الحق واللي بيفعل الزنا والعياذ بالله. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. وبدأت الصورة تاني برضه تذكر عباد الرحمن تاني برضه. والذين لا يشهدون الزور، ما بيشهدوش الزور والعياذ بالله. مشاهدة الزور في هذا الزمان علامة من علامات الساعة، انك تبقى مأمن انسان على مال ويخون زاد والعياذ بالله، يخون زاد بحجه ان مفيش فيه شهود يعني موجودين، طب وكفى بالله شهيد. او تأمن انسان على سر وينشر هذا السر والعياذ بالله. او شهاده الزور عند بعض المفسرين سماع الاغاني اللي انتشرت في زماننا، حفلات في المصايف وحفلات على البحار وحفلات موسيقى انتشرت في كل مكان والعياذ بالله. ضياع للمال وضياع للوقت واهلاك لكل شيء والعياذ بالله. يبقى الواحد فينا يبعد نفسه ويبعد اولاده عن هذه الاماكن قدر الاستطاعه، قدر الاستطاعه. والذين لا يشهدون الزور، الزور تشمل شهاده الزور عند بعض المفسرين وتشمل سماع الغناء عند بعض المفسرين. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما، ما يسمعوش اللغو ولا الباطل. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا، يعني بيعملوا بالقرآن اللي بيسمعوه، بيعملوا بالذكر بحديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم اللي بيسمعوه. ومن صفات عباد الرحمن بيدعوا ربنا دايما، ربنا عز وجل يعني يجعل اولادهم من الصالحين ونساءهم من الصالحين. والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. الله، يعني اجعلنا يا رب من اهل الايمان ومن اهل التقوى. يبقى كم صفة في عباد الرحمن اللي احنا ذكرناها بقى؟ انتوا حوالي 15 من هذه الصفات. 15 صفة، 15 صفة عشان التمييز العادي. 15 صفة، ما ينفعش نقول 15 صفة، ده خطأ. في اللغة العربية الصح يا جماعة 15 صفة، تمييز العدد يعني. يبقى هذه الصفات من صفات عباد الرحمن. اللي هيلتزم بهذه الصفات جزاؤه يا رب بقى اولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويركبون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. اللهم اجعلنا من عباد الرحمن، اللهم اجعلنا من عباد الرحمن، اللهم اجعلنا من عبادك يا رب. أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.